الحين لوز حالي مع السلامة، مرحبا بك، تفضل خويا، مرحبا بك. يعني كلش حلويات شرقية غربية، الدخلة راني عندنا مكسرات هنايا بالجوز واللوز، ومرحبا بك خالي، مرحبا له، اهلا اهلا اهلا، مرحبا بكم، مع السلامة، مرحبا بكم، رانا في سطيف، جوزوا عندنا تحلوا، مرحبا، اللي جاو ما حلاش كل ما جاش. هذا قال لك قصر الورود، مرحبا بكم، السلعة وسومه. ان شاء الله. خلي خلي خليها شوية. زوج قرع ريحه ب 100، ها l'affaire على ال solde، زوج قرع ريحه ب 100 ميلي. تفضلوا، مرحبا بكم خاوتي. بارفا الشابة ب 50، كاينه ريحه déodorant 4 ب 50. السلامة، مرحبا بكم. دايرين promotion العرايس، شوف واش فيها مع الثمن. خير couvre-lit اللي يعجبها، سبعة les pièces، اللي يعجبها تخير واحد منا ولا واحد منا، اللي يعجبها تخير واحد. نزيدوا لها la couette 3 pièces فيها 3 موديل، نزيدوها زربيه زاوره اللي تعجبها في les modèles منا، نزيدوها زربيه تحب chambre تحب صالو، نزيدوها les draps بال porte-couette تاعو، نزيدوها descendeur les 3 pièces، نزيدوها couvre بالبشاكير تاعو، نزيدوها la série تاع les nappes، نزيدوها les cadeaux زوج، ومعاهم حتى sortie de bain تاع الحمام. والحاجة اللي عندها ولا اللي ما تعجبهاش تقدر تبدلها. مرحبا بك، اهلا وسهلا العروس. مرحبا بكم في la foire تاعنا، ما حاجة هايلة، سومه هايلة، même نخدموا غير les marques، ها ال marque Yves Saint Laurent، Fendi، Gucci، كلشي كاين، غير الماركة برك، même les prix هايل، prix تشيواوا هايل، سومه تحت الكارنيج. شوف راني نبيع فيه 45، كاين تجيو يسموه 40، شوف دير 80، كاين تجيو 50,000، 50,000، 50,000، 60,000، 70,000، 80,000، 80 صواري خيري مادام، سلعة هايلة 130، 130، عندنا سلعة ما شاء الله. مرحبا بكم في معرض المعبودة إن شاء الله، مرحبا بكم، مازال مستمر حتى اليوم عرفة إن شاء الله. مرحبا بكم، سلعة هايلة وسومة هايلة. عندنا promotion باهيه، تدي 5 choses، خمس حاجات، ونزيدوك زربيه cadeau qualité 2.5 ملايين. خير couvre-lit منا. اللي عجبك هاوليك واحد، زيد خير معاه couette يولوا زوج، زيد خير معاه couverte. ورينا نشوفوا couverte منه. خير couverte 5 pièces ولا 1 pièce يولوا ثلاثه، زيد خير معاه couvre-lit كيما هكذا. روح تشوف خرجة تاع عرايس، حاجة شابه، هاوليك اللي تديه هكذا يولوا ربعه، زيد خير معاهم برنوس حمام كيما هذا، هاوليك وري لهم هذا برنوس حمام، حاجة شابه، هاوليك يولوا خمسه، زيد خير معاهم نزيدوك زربيه كيما هذيك اللي راها فوق بها بولادها يولوا سته، نزيدوك معاهم بوتي كيما هذا، هاوليك نزيدوك معاهم سرابت كيما هكذا يولوا سبعه، ونزيدوكم ثلاثة les cadeaux من عندنا، 10 حوايج complet 2.5 ملايين. ومرحبا بكم. كيما يقول لك اللي بغى الحطه يجي المحطه. خير مرحبا مرحبا 3%. عندنا فرصة لا تعوض، عندنا تخفيضات في الأسعار 50%، كلش ب 10 و20. مرحبا بكم هنا، أرواحوا هنا تلقاو لهنا بربي إن شاء الله. مرحبا بك خالد، مرحبا بكم يا سطيف يا دولة، كل شيء ب 10 و20. هذا فرصة لا تعوض. أروح شو نقول لك، شوف عندنا ساعة مركة راهي ب 50,000، 50,000 ساعة مركة، فرصة لا تعوض. ساعة تاع 120 تاع 200 حنا نبيعوا فيها ب 50، فرصة لا la promotion فيها خاوتي، اقرا الشيء فيها كلش ب 50,000 خاوتي، هذه ثلاثة ب 25,000. انت وبر ارواح وعياده يا عيادة وصحة عيدكم والموت عليكم يا ميمتي. مرحبا بك، هاي الاميمات نور يحيوا الاميمات، نورتي الطابله اميمتي، هاتي لنا واحدة يحيى وسطايفيه خالية. ذوق تشوف الله يبارك خدمة الاميمه، قولي لهم رايك عايش هامي شو يتفرجوا فيك، قولي لهم رايك اميمتي. شيكور الفريك خاوتي اللي راه تاع تيك توك راكم تعرفوني، شيكور الفريك و dédicace لكم. عايشكم انت راه كاين منا sept places. هاي الطابله هذه، صور نشوف الطابله هذه، هاي اللي فوق الطابلة. دار 3 ملايين الطابله هذه. وش هي السوداء هذه؟ عرضوا عليهم الناس يتشوفوا. هو عندنا غير les parfums اخر ما صدر اخويا، c'est bon، نخدموا غير les mélanges. شي يسمع يسمع، وعندنا من هنا ال pommade اخويا، ارواح تشوف معي تلف اخويا solde ال remise من عند الشركة دي اخويا، مرحبا بك. حنكه قشرة فراغات، حاجة مليحة بزاف بزاف، ورانا مجربينها وراهم شاكرينها les clients. مرحبا بكم ورانا هنا. تفضلوا مرحبا بكم، عندنا عطور اجنبية شابه. اسوام تاعت الكراش اسوام خيالية، روح على الفنان. كل شيء بحرية، ربي يعينكم وربي يخليكم ومرحبا بكم، ان شاء الله تبيعوا كل شيء وتروحوا تربحوا علينا ان شاء الله. منا 150 solde، هذه كاع ال imprimé 150، وعندنا منا les modèles كاع 200، فيه بال brodé بالطرزه كاع 200، كاع les modèles 200، منا 150. عندنا les modèles منا ثاني تاع السيرو، هاي 120 120 تاع عيد 120 120. هذه حنايا خياطة دراهمها فوق 100، فوق 150. السلام عليكم خاوتنا، هاي local سلعه ما شاء الله ودايرين لها 80,000 الموديلات، ربي يبارك، كاين les modèles بزاف ما شاء الله، سلعه finie مخدومة ربي يبارك، والسلعه رانا درنا لها 80,000. عندنا بساطات ب 100,000 تاع surplace تاع عرايس، وعندنا تاع دوم، وعندنا تاع deux places ب 200,000. راهي ما تباتش سلعة وسومة، la qualité premier choix من l'atelier تاعنا. مرحبا بكم معنا في اكبر تظاهرات تجارية واقتصادية في ولاية سطيف هنا بالمعبوده. مع عروض ترفيهية للاطفال كل يوم على الساعة 6 مساء. مرحبا بكم وزورونا. الاولاد قول لهم مرحبا بكم، زورونا مع طنبوله، ما تنساوش مفاجات طنبوله. مرحبا بكم في la foire تاع المعبوده، ومدايرين bon prix هنا حنا والتجار كامل، وكاين اللي صنع تاعهم محلي وكاين تاع la Chine، كاين تاع تسمى مدايرين bon prix. وهنا كاين الغاشية ويجي الحمد لله. احنا عندنا روبه تاع طرز وروبه تاع قبايل مدايرينها غير 50,000، وروبه كلش هنا 100. سما انا مع العيد ما مهبطين للزوالي ورانا نخدموا مع الزوالي. ما هو bien، راهو تنظيم كل سما جبنا كلش، كاين كلش هنا، اللي تحب تقضي حاجة كلش. انا حاليكم foire ان شاء الله، هنا راهو كلش باطل. ها عندنا سلعه، عندنا سروال ب 50,000، عندنا قشرة ب 150,000، عندنا كل خير باطل هنا، كل خير، حلويات، الماعن، خير راهو باطل. مرحبا بكم، ارواحوا برك، المساعدة نساعدوكم، déjà رانا مساعدينكم، نزيدوا نساعدوكم، غير ارواحوا برك. مرحبا بكم بالتظاهرة التجارية والاقتصادية في معرض المعبودة. مرحبا، وتكون دعوة عامة للعائلات السطايفية إن شاء الله، ما تحت شعار الزوالي يلبس. هو كل منتوجات موجهة إلى الشعب السطايفي إن شاء الله، تكون تحت شعار ال solde ومنتوجات أجنبية محلية، كاين concurrent، كاين الأسوام، كاين تنافسات. مرحبا بضيوفنا الكرام والدعوة عامة إن شاء الله. كما تعرفوا قصر المعارض كان لم يحتضن ولم يحظى بهذا النوع من التظاهرات منذ فترة طويلة، ورانا نشوفوا العديد من الزوار وين كان عندهم الحنين والشوق لهذا النوع من التظاهرات. الدعوة موجهة لكل العائلات المحلية والجزائرية لزيارة هذا المعرض. هذا المعرض في هذه الحالة في هذا من مفتوح من الفاتح من جوان إلى 15 جوان، يعني حتى العرفة، حتى اليوم عرفة، وين كاين عدة عروض، عدة سلع من مفروشات، من أواني منزلية، ألبسة الكبار الصغار، وفضاءات للترفيه والألعاب والترفيه. أيضا الدعوة موجهة، نعيد يعني الدعوة موجهة لكل العائلات السطايفية على الخصوص والولائية على شكل عام للحضور والاستفادة من العروض الموجودة في هذا المعرض.